mes chers collègues, mes chers amis, Inch'Allah كل تكونوا بخير. La vidéo تاع اليوم راح نشوفوا فيها les techniques les plus utilisées pour suturer la peau. نشوفوهم directement. نبداو بسبكيتينيوس تيشيو لا بارتي لا بلو بروفوند دو لا بو ولا لي بوديرم. كي نخيطو هاد لابارتي راح نقصو من ديد سبيس اوسي راح نقصو من لاتونسيون على حواف الجرح. ديد سبيس هو لابارتي اللي ما يكونش فيها نسيج، ولا بمعنى اخر حواف الجرح ما يوصلوش لبعضهم. مي نعرفو بلي الجسم راح يتعامل مع لي سيتور على انهم فورين بادي او اللادات، وهذا قادر يتسبب في استجابة مناعية الحاجة اللي قادرة دير لنا انفلاماسيون. دونك قبل ما نخيطو سبكيتينيوس تيشيو لازم نقارنو بين الايجابيات والسلبيات تاع الخياطة هذه. باغ اكزومبل في حال جرح كبير ونقولوا سيبوزون راه متعامد مع تنشن لاينز، نشوفوا اذا الجرح نظيف حتى لو كان لي سيتور سوكوتاني يقدروا يديروا لنا انفلاماسيون ولا انفيكسيون اللي نقدروا نعالجوها بلي زونتيبيوتيك ولي زونتي انفلاماتوار. راح يكون من الافضل ان نديروهم باه نقصوا لا طونسيون على حواف الجرح. من جهه اخرى لكن شفنا بلي راح يديروا لنا دي بروبليم اكثر من اللي راح يعاونونا نيفيتيوهم، ومن الاحسن نشوفوا دوطخ ميثود. Dans le cas où on نديرو هاد لي سيتور meilleur choix راح يكون سيتور résorbable attaché sur une aiguille 3/8 de cercle ولا demi cercle. من الأحسن tape à needle يعني كي ني با tranchant، والخيط دو بريفيرونس يكون monofilament. هذا فيما يخص سوتشا ماتيريال. فيما يخص سوتشا باترن أو طريقة الخياطة نقدرو نديرو سورجي يعني كونتينيو ولا دي بوين سيباري، مي سورجي راح يكون أحسن. سورجي عنده انكونفينيون واحد اللي هو كون يتحل بوان واحد سورجي كامل راح يتحل. مي الانكونفينيون هذا جينيرالمون متعلق بالشيروجيان اللي قادر مثلا يكون ما ربطش الخيط مليح ولا ما دخلش البرا اون ديستونس سوفيزونت في لابو. دونك بون بون رياليزاسيون راح نيفيتيو هاد الانكونفينيون. بليزيور براتيكون يقولوا بلي كاين انكونفينيون واحد اخر اللي هو لا كومبريسيون تاع لي فيسو في حاله ما يكون سورجي بيان سيغي، مي هاد لا تيوري ما كانش دراسات ولا دلائل علميه عليها. سورجي نبداوه سور اون ديتيرمينيزون دو لا بلي ليغوي ندخلوها من 0.5 حتى ل 1 سنتيمتر في لي بوديرم، ونروحو لجهة اخرى بنفس الطريقة من داخل للبرا من 0.5 حتى ل 1 سنتيمتر. من بعد نربطو البروميي نو، نكملو لي بوين الاخرين بنفس الطريقة بين ديستونس ما بيناتهم تاع 1 سنتيمتر. لو ديرني نو نربطوه مع لو ديرني بوين. اخر حاجة نقصو لي بودي فيل نخليو غير 2 3 ملم، بس كل ما نقصو الخيط لداخل راح نيفيتيو لا رياكسيون إيمونيتير. هاد لو تيب نسميوه باريد سيتشا يعني مدفون تحت الجلد. كي نكملو نروحو للكيتينيوس تيشيو، وباه نخيطوه جينيرالمون نستعملو مونوفيلامنت نون ابزوربابل سيتشا ماتيريال. ليغوي تكون كاتينغ ولا ريفرس كاتينغ يعني ترونشون، ولا فورم تاعها تكون 3/8 دو سيركل. في لا فيديو تاع اليوم راح نشوفو لي تكنيك لي بلوز اوتيليزي باه نخيطو لابو. لي سيتور نقدرو نقسموهم لقسمين، interrupted يعني متقطعين ولا séparés، continuous اللي هما لي سورجي. Premièrement نبداو بsimple interrupted لي بوين سيباري سامبل. نحكمو الابره بالبورتيغوي، لا ماجوريتي تاع لي زيغوي نلقاو فيهم بلاصه الحكمه باينه، سينو نحكموهم في البروميي تيير. البورتيغوي نحكموه بالبوس والانيولار، لو ماجور يستابيليزي ويرونفورسي الحكمه، والاندكس يتحط فوق لو جوان تاع البورتيغوي باه يمد فورس ليغوي كي ندخلوها في التيسيو. نهزو شويه الجلد بون بانس، ومن الاحسن نيفيتيو لا بانس دون سوري باه نقصو التروماتيزم، ومن بعد ندخلو الابره في لابو على بعد 0.5 سنتيمتر من البور دو لا بلي بان بروسك موفمون تاع البواني، يعني ما نحطوش الابره فوق الجلد ونبقاو نضغطو عليها ونحاولو ندخلوها كومسا الابره قادره تتعوج ودي فوا ميم تتكسر. دونك الابره راح تخرج في وسط الجرح، من بعد بلا بانس نحكمو الجهه الاخرى، مي سات فوا الابره تبدا من داخل وتخرج لبرا. كاينه حاجه مهمه، لي دو بوين لازم يكونوا متقابلين وتقريبا على نفس المسافه من حافه الجرح على لي دو كوتي بور كو على فان لا بلي استيتيكمون تبان بيان فيرمي ولا سيكاتريس اللي تبقى تكون مينيمال. نديرو لو نو تاعنا سيرجنز نوت ولا عقده الجراح اللي هي ندورو الخيط 3 فوا على البورتيغوي، من بعد نجبدو الطرف الثاني في وسطو بلا ما نسيريوه ياسر. ابخي نزيدو لي نو سيكوريتي. لا ماجوريتي يديروا 3 نو، مي في الحقيقه لو نومبر دي نو متعلق بنوع الخيط. بار اكزومبل كي نديرو سورجي كاين خيوط اللي عدد العقد اللي نديروهم يقدر يوصل 6 ولا 7، هادو ما نخليهم لكم ديتايي في ان فيشي بي دي اف. كي نكملو نربطو لو نو تاعنا نقصو الخيط ونخليو غير 0.5 ولا 0.6 سنتيمتر، ونكملو لي بوين الاخرين بنفس الطريقه بون ديستانس تاع 1 سنتيمتر ما بيناتهم. دوزيام تيب هو simple continuous ولا سورجي سامبل. ما كانش ديفيرونس بينه وبين interrupted stitches غير انه ما نقصوش الخيط، دونك لي بوين يجيو لاصقين في بعضهم ولو دغني نو نربطوه مع لو دغني بوين.
troisième type interrupted cruciate ولا point en x. باه نبسطوه خلا نقدروا نقولوا بلي البوان en x هو دو بوان سامبل لاصقين في بعضهم. نبداو بالبوان الاول نورمال جوست ما نربطوش الخيط ونكملوا البوان الثاني. من بعد كي نربطوا الخيط راح يمد لنا لا فورم دان x. quatrième type continuous cruciate x continue ولا surgé en x. غار وين نستعملوه وهذا نديروه في البلايص اللي فريمون فيهم تكون طونسيون كبيره ولا موفمون ياسر ونديروه جينيرالمون بدبل ارمد سيتشر. دونك اشاك فوا ندخلوا لي زيغوي sur les deux côtés راح تعطينا فورم تاع دي زيكس ويكونوا لاصقين في بعضهم. Le cinquième type continuous lock. هاد لو تيب كيما سورجي سامبل جوست زايد عليه بقفل اللي هو lock وبهاد القفل سورجي راح يكون بلو سيكوريزي. كي نديرو لي بوين تاعنا لي كوي ما نخرجوهاش ديريكتومون مي نعقبوها تحت الخيط باه تعطينا سات فورم. سيزيام تيب interrupted horizontal mattress ولا لي بوين en U horizontal. في هاد لو تيب نبداو لو بوين الاول نورمال والبوين الثاني نبداوه في الجهه اللي كملنا فيها البوين الاول. من بعد نرجعوا للجهه الاولى باه نربطوا البوين سيتور تاعنا وراح يكون en forme de U. Septième type interrupted vertical mattress ولا لي بوين en U vertical كاين نسميوها سيتور لوان لوان بخي بخي باسكو نبداو البوين الاول بعيد شويه على البور دو لا بلي 1 سنتيمتر انفيرون وفي الجهه الاخرى 1 سنتيمتر اوسي. من بعد نرجعو سور لا ميم لين ونديرو الدوزيام بوين ونبداوه اقرب لحافه الجرح 0.5 سنتيمتر تقريبا. ميم شوز في الجهه الاولى ونربطو الخيط تاعنا. لي تيب هادو نقدروا نزيدو لهم دو زوطخ تيب continuous mattress vertical و horizontal لي هما سورجي اون او فيرتيكال ولا هوريزونتال ولا رياليزاسيون تاعهم مش كومبليكي ولا نوميناسيون فيرتيكال ولا هوريزونتال هي بارابور لاتجاه الجرح تاعنا يعني لي سيتور راح يكونوا متوازيين ولا متعامدين على الجرح. لو ديرني تيب buried continuous intradermal سي لو تيب بريفيري بور موا كي تعود ما كانش طونسيون على الجرح و جو ماتون با دي كومبليكاسيون بوست اوبيراتوار. كيما يبان من اسمه الخيط راح يكون في لو داغن دونك مش راح يبان سور لا بو وكي يرتاح برسك مش راح تكون سيكاتريس باينه. كوم سا نكونو شفنا لي تيب لي بلوز يوتيليزي باه نخيطو لو تيسو كوتاني و لو تيسو سو كوتاني.